السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كنشوفوا احد قيد واحد المسجد في المملكة المغربية، هو الان حاضي مصلين. ردة الفعل ديالو ما هو كيختار الصبابط اللي بغا، وعنده الجاكيطه وهي اللي كيخشي فيها الوديعة ديالو. ها هو تيمشي خدا سبرديله ولا صباط، غيمشي غيحطو وغيرجع عاوتاني وكأن شيئا لم يقع. تيرجع عادي كيتمشى عادي، او غيهز سبرديله وتيتمشى عادي. ها نتوما شوفوا كيهز سبرديله وكيشدها وكيخشاها في الجاكيطه ديالو، زعما راه عاد موضي يلاه محيد الجاكيطه، زعما عادي ما كاينش المشكل. ها نتوما غيخشاها في الجاكيطه ديالو غيغطيها، راه بحال والو ما كاين حتى شي حاجة. غيمشي عاوتاني هنا غيبغي ياخذ صباط، ولكن غيبان ليه شي واحد ربما خارج من الباب ديال المسجد، يلاه داخل عفوا. ها هو غيمشي لاخر، بان ليه لاخر عمر ديك البلاصة، غيجي لهنايا. هو خصو يستغل هاد الفرصة مع حد المصلين عاطينو بالدار. هانتوما ها هو.